انت حبيبنا الابيض، انت حبيبنا الرجل الابيض، ليش الوحيد اللي انت جاي تحكيه هو ايش الرجل الابيض اللي بيحكي لنا اياه؟ ليش الوحيد هذا اللي انت جاي تحكيه؟ ليش الوحيد اللي انت جاي تقوله بس انه في هون مساومه على الشرف وعلى كرامتنا احنا الفلسطينيين، شهداء، دم الشهداء كان في عندنا، شهداء. ليش الوحيد اللي جاي تعطينا اياه بعبوس؟ روح احكي لعائلة الدوابشي، روح احكي لهم عن التعايش. روح احكيها لما بدك تحكي لها امريكا كامبريدج ولا ييل ولا محاضرات تقدمها قدمها عند البيت، قدمها عند الرجل الابيض تبعها، قدمها عند الحوار، الوقت الاستعمار تبعها، الوقت الاستعمار على فلسطين، جايين شكل عم سكتونا، هذا المحاضر تبعك كمان، شوف لوين؟ هذا المحاضر تبعك، جايين سكتونا، جايين الصهاينة اللي بتدافع عنك مش مستحي حالك، صهاينة اللي بتدافع عنك. انت جاي تطبق بس مش فارقه معاك يا حبل المواد. ليه مين قال لك انه منفتش على السجن على هذا الحكي؟ يا اهبل. مين يهود؟ مين مسلمين؟ فش نزاع؟ هاي النزاع، هاي قضية الاستعمار، انت جاي تدعم الاستعمار على فلسطين، انت ترقص بدعم الشهداء، انت عم تتحمل بدعم الشهداء. عشو جاي تطبع، بس انا شوية صرف، شوية روح صلح الوضع بمصر اذا شايفه هالقد سيء وبنفعش يتصلح. جاي لهون تصلح الوضع؟ את רוצה לקלקל? לא, אני רוצה להבין מה הוא מדבר. למה? רגע תטבע. במה السؤال؟ جاوبنا على السؤال طريق، جواب طريق. ليه جاي تطبع؟ لا شو هاد؟ شو هاد يا اخي؟ الله عليك يا رداحة. مش جاي تطبع انا مش طبع، انا فلسطين حاضر. شرفت يا دكتور عمر يا بتاع التطبيع، عملوا لك قيمة وسيمة عملاء إسرائيل. شرفت يا دكتور عمر يا بتاع التطبيع، عملوا لك قيمة وسيمة عملاء إسرائيل. فرشوا لك أوسع سكة من الجامعة على مكة، وهناك تنزل على الأقصى ويقولوا عليك يا عميل. אנחנו נפסיק את הפגישה עכשיו לכמה דקות ואנחנו والله أخروك في مطار اللب. אנחנו מבקשים תודה לגברת שלא התבקש לשאול. אני לא יודע, אתה סטודנט באוניברסיטה? אתם לא הייתם בהרצאה אף פעם בחיים שלכם? לא היינו. מה זה ההתנהגות הזאת? תודה, אתה מוכן לצאת מכאן? אדוני, אני מוכן לצאת מכאן בגלל שהוא מפריע. הוא מפריע, זה הרצאה. לא. בבקשה לצאת, בסדר, תודה לך. אוקיי, יופי, תודה רבה. انزل على الأقصى احكي للمربات هذا الحكي.